السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ في موضوع جديد على بركة الله، وهو موضوع المصفوفات. التعرف على النقاط الآتية: تعريف المصفوفات، خصائص المصفوفات، كيفية استعمال طريقة جاوس للإلغاء، وطريقة كرامر. ما هي المصفوفات كتعريف؟ المصفوفات هي مجموعة من البيانات على هيئة مستطيل، تجميع للأرقام، وهي محصورة بين قوسين. لو عندنا خطين على سبيل المثال متقاطعين، الخط الأولاني يمثل بمعادلة x زائد 2 y يساوي زائد 3، الخط الثاني يمثل x ناقص y ناقص 3. بتستخدم الطرق الجبرية يتم استخراج نقطة التقاطع اللي هي هتكون ناقص 1 وزائد 2. النقطة دي لو عوضنا بيها في أي من المعادلتين السابقتين هتحل لنا المسألة. طب إزاي نحل هذه المعادلات أو أي نوع آخر، سواء كان خطين متقاطعين أو 3 خطوط وعايزين نجيب نقطة التقاطع بينها باستعمال مصفوفات؟ بنبدأ مع بعض في كيفية كتابة المصفوفات الخاصة بهذه الأنظمة. المعامل اللي هو خاص بالإكس اللي هو 1 1 بيتكتب في الطرف الشمال. المعامل الخاص بالواي اللي هو ناقص 1 وزائد 2 بيتكتب في الطرف الثاني. الجزء ده اللي هو يشمل معامل الإكس والواي بيسموه ماتريكس كوفيشنت. الإكس والواي نفسها بيسموها كولوم ماتريكس أو فيكتور اوف كولوم ماتريكس. علامة اليساوي اللي هي كانت موجودة في المعادلتين، اللي على يمين علامة التساوي اللي هي رقمين ناقص 3 وزائد 3 بيتكتب في عمود اللي هو أول حرف اللي هو ناقص 3 بتاع المعادلة الأولانية، وتاني رقم اللي هو 3 بتاع المعادلة الثانية. الفيكتور كولوم ده بيسموه كونستنت. المعادلة دي نقدر نحددها في صيغة AX بتساوي B، وهي مصفوفة عبارة عن 2 في 2. يعني ايه 2 في 2؟ 2 يعني عدد الصفوف، و2 التانية اللي هي عدد الأعمدة. وماتريكس 2 في 2 تعني 2 صف و2 عمود، وفي اختصارها يتم كتابتها AX تساوي الB. ما هي الأوجمنتد ماتريكس؟ الأوجمنتد ماتريكس كترجمة أوجمنتد يعني معززة. المصفوفة السابقة اللي هي 1 ناقص 1 و1 و2، لو أنا خدت المعامل اللي هو على يمين علامة التساوي وأدمجته وحطيت فاصل خط رأسي بينهم، فحطيت المعامل ده ناقص 3 وزائد 3، ففي هذه المصفوفة المدعمة تأخذ الاسم اللي هو Augmented Matrix. الشكل اللي على اليمين قدام حضراتكم اللي هو كيفية شرح حكاية ايه ان المصفوفة M في N. فبيقول لك ان الصف الاولاني اول عنصر فيه E1 1 E1 2 E1 3 E1 N. الرقم الاولاني 1 يرمز للصف الاول، الرقم الثاني اللي هو الواحد الثاني اللي هو العمود الاول. فاحنا عندنا الصف الاول، وده الصف الثاني، وده الصف الثالث، وده العمود الاول، العمود الثاني، العمود الثالث، وهكذا. فالمصفوفة اللي قدامنا هي عبارة عن N من الأعمدة. الN ده بتقدر تديله أرقام من 1 إلى ما لا نهاية، والرمز اللي هو في الركن اللي على اليمين من أسفل هو AMN اللي هو آخر عمود مع آخر صف. تقاطع الاثنين دول مع بعض هو العنصر AMN. وادي الكتابة M هو عدد الصفوف، وإن عدد الأعمدة. شوية تعريفات هنبتدي بيها. السكوير ماتريكس من اسمها هي المصفوفة المربعة، إن عدد الصفوف بتساوي عدد الأعمدة. وده على سبيل المثال لو عندي مصفوفة 2 في 2 فيبقى A11 A12 و A21 A22. الرو ماتريكس اللي هي المصفوفة اللي على هيئة خط أفقي أو على هيئة خط صف. الصف هنا عبارة عن 1 في 4، زي ما اتفقنا إن 1 عدد الصفوف وتفصله علامة فيه الرقم الثاني اللي هو عدد الأعمدة. فبنقول 1 في 4 يعني عندي صف واحد ب4 عمدان. matrix with one row and the numbers of columns equal to 4. التعريف الآخر وهو null
أو زيرو ماتريكس اللي هي المصفوفة اللي كل عناصرها هي عبارة عن الصفر. فمثلا عندنا مصفوفة 2 في 3، عدد الصفوف 2 وعدد الأعمدة 3، بس كلهم أصفار. نستكمل في المرة القادمة التعريفات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.